يا صباح، اي صباح، يا مساء الخير جميعا، اهلا وسهلا. حيكم في الحديقة العجيبة. يا مرحبا مليون. شغال والله ابحاث، شغال كل شيء، وشغال ميزانية، وشغال لين اللي تبونه شغالين فيه كل شيء. لكن الحين قام نوصل لحد الميزانية شوي. الميزانية هني شوي تعور الصراحة القلب. release Ceratosaurus with robust modification. الحين كم واحد نحن عندنا هني؟ واحد، اثنين، يتحمل المكان واحد ثالث. هذا بنسميه شادي الوحش. هاي العيون اللي قالوا سمي الديناصورات وسمينا الوحش. ابشر ابشر، موجودة الاسامي، موجود كل شيء، موجود كل شيء موجود. هني شوي savanna pattern احط عليه هذا apply. شو كان يبغى؟ robust شيء، ايوه robust هذا dimension 3 requisition 3. okay ها خلص المهمة بعد مرة واحدة، ومنها نطلع الثالث. هو population ماله اظني maximum 3 بس، ما يصلح اكثر ترى. هذا حد ال شو اسمه ماله، مو بهذا، بهذا reaction speed. okay كم وصل سعره؟ 885,000. شوي شوي يوم الاسعار ترتفع يا جماعة الخير. شوفوا الحين raptor، يا ال raptor هذا بروح يباله حظيرة، بروح يباله دنيا، بروح يباله هاي شغلانة بروحه. في آخر مرة زودت السوالف لو تذكرون. يعني كل شي مزود، هالحديقة كل شي مزود. بس إذا بسوي map هني ترى ال map عود. انت تقولون شو يا اتاخر واسوي، لا انا افكر الحين. انا عندي research ابغى building، ابغى دكان، ابغى دكان. زين بنحط toy store رقم 2، toy store هني رقم 2. هذا بنرفع اسعاره، نحط منتجات ثانية اللي هو 10، وبنحط toy store ثالث. شو ها كله حق شو؟ income. زين toy store ثالث بعد، بحط المنتجات الغالية. ابي اشوف شو يمشي عندي، بشوف شو يمشي في الحديقة، شو الناس تشتري اكثر، شو الناس تسوي اكثر، شو الناس تحب تشتري اكثر. بسوي منه زيادة حقهم، وين المشكلة؟ نزيد الموظفين. Shopping، وهذا بعد shopping. Fun. هذا هالنوع attraction، لا shopping، هذا shopping. الفرون حبة زيادة، موظف زيادة. شوف وبنبا واحد بهذا bar fossil zone، وابى احط مطعم، خاصة المطاعم. شوفوا ال income هذا يفرق ترى، وايد يفرق. يعني اذا هذا يصك 300 400 الف، ترى شو يسوي فرق؟ ترى شو يسوي فرق؟ فرق يعني مو شوي. بعد مطعم ترى كل واحد يعتبر غير عن ثاني. بالنسبة لي أنا، ها كل واحد غير عن ثاني، كل واحد وجباته غير، أسعاره غير، income ماله مدخوله غير. شو أخبار كهرباء؟ بس أمور طيبة. نوع مصادر الدخل شوي. هذا expedition، بوليسي، raptor، هذا ما عندي فلوس حقه، عقب بينا عقب شوي مشكلة. أول واحد بنحط الأكل الغالي، نبيعه 20. نزيد ال staff، ما عليه زحمة، ليش ازيد ال staff؟ هذا food. زين هذا drink بس. شو يبيع؟ dino brew، dino cocktail، 6 يبيع ب10. ها غالي شوي، مشروبات غالي شوي بس مربحة. الناس تحب تشرب، خاصة سمر، ناس تدفع الكوفيات، تدفع لها السوالف، ما عندها مشكلة. مش هذا، لحظة، هذا شو؟ ما يغير شكلنا. زين ابو 14 بيع ب20. ندش ب6 نبيعها ب9، اللي هو قلنا 50% زيادة. food، شوف الحين اكل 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 اكل. لا okay ممتاز ممتاز. شوفوا هاي وجهتنا يوم ندخل الحديقة، الناس تحصل شي تاكله تشربها هالسوالف، شو which is good يعني very good. وش السالفة؟ يبالنا فندق صح؟ ما عندنا فندق؟ اوه وبأرباح، وبطلع police raptor بعد. لا وبطلع police raptor بدون فندق، ما يصير اكرم، ما يصير. انا اتصور انه ما يصير بعد صدق. 40,000، 40,000. براسورس. والله في وايد ديناصورات جداد الحين، بس انه 320,000 velociraptor 20,000، 20,000. استوى tiger. كله جينات جداد. هذا كله يلعب في مستقبل الحديقة ترى. نعرف اذا زين ولا مو زين. انا ابغى هذا والله. ايوه هذا زين. Reduce power outage وايد زين، لان بعدين يصير عندي ديناصورات خطيرة. يعني نقص كهرباء وجيج ودع مع السلامة. موضوع ما في مزاح يعني، موضوع شو ما في، شو ما في مزاح. لحن منو قريب مهمة؟ Science. أولوية حق هذا صح؟ يلا هل أصير صور صورة بكم؟ 5000. بصير عندي منو؟ Ceratosaurus، Centrosaurus. اليوم بحث ال raptor يعني، باكر لازم نسوي raptor. شو تأشر قم؟ اوف الزحمة، زحمة العالم. صورتي عادية ما تسوى 5000؟ مصور ذي ليش مصورنا؟ والله يابت. يركض. ايوه خلينا ناخذ هاي، هاي بتعطينا مليون قريب. ترى يوم تمشون ما تخبركم شيء، لحظة هل تعلمونها شيء. Ensure guest this can no guest can. Okay يوم على المهمات، لحظة صبر هني. يوم نوصل على الخط هذا يعطينا مهمة عودة، مهمة العودة تعطينا مليون، تعطينا شيء، تعطينا أهم شيء فلوس كبيرة. فالحلو إذا أنكم تدفون مهمة واحدة لين تخلصونها مرة، مهماتها تخلصونها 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 لين توصلون كم؟ مليون. هذا اللي يسوي reputation وياكم، يعطيكم جوائز كبيرة. فلا تستهينون في ال reputation أبدا. No guest killed by carnivore for 2 minutes. إن شاء الله ما حد يموت. إن شاء الله. أوف والله الباب قدامه كان بيطلع. زي يغني خرب بيته. بس لا مكانهم زين، بس ما يبون أكثر صح؟ لا ما يبون أكثر. شو يبون أكثر؟ وين يبون؟ 100,000، 120,000. هذا ال raptor، ال raptor هذا وحش والله انه وحش. والله ال raptor وحش. تعال. شو كنت بوري ليش سير ايوه صح، سويت له تعديل انا صح؟ قلت لكم حتروح الزيادة ان شاء الله ما يسوي لنا مشاكل، ان شاء الله ان شاء الله. مش aggressive insect ما بحطي له، حطي له repair اساس ما يكسر الشبك. Robust هذا هو. طلع لنا raptor خلاص، ترى raptor موجود اذا نحن نبغى. هلا يخلص بينا فلوس الحين، بسوي واحد ثالث. كاكين وهذا حاليا ما نبغى، يكفينا اللي عندنا. ها شو قلت لكم؟ بس مليون الحين ما يسوون شيء ترى. يعني المليون الحين مليون يطلع لي ديناصور بس. شو؟ جنون. لحظة هذا وين حصله؟ وين وين وين؟ هذا أظني لا دينا شو هذا؟ ايوه هذا لاحم، هذا بعد هذا لاحم. Dilophosaurus بعد غير. Okay يعني هو الحين لازم هذا ما يطلعش spam. يلا تعال فكني يا اخي، ارجع ساعة يرد ينزل الهليكوبتر هذا ذا الواحد. يلا خلينا نسوي incubate حق هذا. Go to fossils، 806 حلوين حلوين. جيلا توموس اكسترا دندي والسرابتر الوحش. والله raptor فنان، بس raptor شو مشكلته؟ اول شيء غالي، ثاني شيء ما يعيش الا بجماعة، يعني اذا مش جماعة على طول بيشرد. فاذا بسوي لي raptor مثلا ب 800,000 لازم احسب حساب 3 حبات، ولا 700,000 لازم احسب لي 3 حبات 4 حبات يعيشون مع بعض، ولا 5 حبات 7 حبات. يعني احتاج كم من مليون على اساس امشيهم. اوه ال arcade بتاعهم، arcade بيكون لا مش هنا، هنا زين. Arcade نبغى arcade ثاني بعد هنا. افا والله حرام، هني زين. Nice outage protection. نبى هذا. شو بعد نبى؟ Rating 2.5 stars. نريد نوصل له ان شاء الله. والله rating هني اصعب من باقي الاماكن تبى الصدق. صح طرشته ولا هي هذا؟ صحيح. ابى واحد هني وواحد دلفاسورس اطرشه ولا؟ ونشوف دلفاسورس يمكن طلع. قضية تنقون ديناصور ترى موضوع بالنسبة لي أنا مرعب. قاعد روحي تطلع وأنا أحاول أعرف السالفة. Current generation وعاشر شو تبون retro games؟ لازم gamers ما نحط retro games. شو المسخرة هذا؟ هذا fun. هذا نزيده حبة فيو fun. أظني إذا rating عندي عالي أروم أرفع الأسعار. أتصور إذا ما كنت غلطان. يعتمد على rating الحديقة مالي، كم برفع السعر، كم بسوي، كم برتب، كم يعتمد كله على هذا. زين خلينا نبدأ نسوي research حق هايل. أنا الحين يوم عندي research teams ما عندي فلوس. شو هالاستهبال هذا؟ خلصنا؟ ايه هذا خلصنا؟ لا بعدني. هاي سويت المسكين مشكلة فلوس. والله ما يصير حل وياهم والله. سورس مالي وين؟ وحش. هم ثلاثة بيعيشوا مع بعض عادي المفروض. على كلام على الجماهير هذا ما بيتعود عليهم لأن لونه غير. ول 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 وحش والله وحش. شو شكله؟ شوف هذا وين نسميه؟ لحظة خلينا نشوف من كان يبغى نسميه. بخلي بدون اسم لين تكتبون تحت في الكومنتات واشوفه. اللي يقول بسميه هذا نسميه النكبة. هذا بسميه ما اعرف ليش بس اسم ويه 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 نكبة. احسن اللي بينكبني هذا. ما اعرف ليش بس انا احساس عندي يعني. شوفوا لونه. والله انه فنان. والله انه فنان. شوف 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 النكبة. شوف النكبة. شوف شوف النكبة. شوف بس يباله شوي مساحة. الحين ضاق المكان عليهم شوي. بس خلاص بنطلع واحد ثاني. تعال انتي ما خلصت. هاي انا herbivore الحين طرشين اصلا. بينا herbivore عقب شوي. المشكلة الحين اني تعبان الديناصورات ترى. بنطلع حق هذا الربيع لحظة. دبدوب دبدوب تعال سوي لك ربع. هني اللعبة سوي لها ربع. والله يا ريت يراوي ال skin هني عندنا. والله apply gene هذا نبغى ال learning حق ايش. قمت شوي شوي احفظهم تراني. شو يسوون شو ما يسوون. خلاص احطيهم بس. هذا زين. ها وايد زين. Incubate 100%. ابغى اسوي شو هذا؟ هذا عنيف ولا مش عنيف؟ Attack 10، life span، resilience. Skin basic. شو يحب هذا؟ طوله 2 متر، 4 لتر. هذا كم طوله؟ ما في. هذا بعد ما في معلومات عنه. ابى اسوي مكان فئة الزواحف، مثل هذا الزواحف عقم كله فيه. اسوي مكان، لان انا متأكد ال raptor ذيك اليوم عقيته مع ال ceratosaurus ما سوي شيء، ما تضاربوا. بس شو الشرط؟ انه يكون ال raptor 3، لان اذا شاف ال raptor بروحه بيذبحه باختصار، ولازم المكان يكون عود. يعني تخيلوا هذا اذا شاف raptor في جماعة ما يسوي له شيء، بس اذا شافه بروح عادي يهجم عليه. شوف النذل كيف. تريا اللي كان حضر البث بيعرف. تريا حبس، سكت على عمره، سكت على عمره لين سوينا مشاكل. نحن ما عقينا مشاكل في الموضوع، ويمسك ال raptor ويقضمه من راسه، يصير للغابة بعد، صار للغابة اللي شاف البث. تخيلوا راح لل raptor في نص الغابة بروحه، تصير لحقه داخل مكان ما حد يشوفه، ويرقد على ريسه يذبح ال raptor. نذل ceratosaurus هذا نذل. هل ليش تبي وايد ما يفقمه؟ Social هو اصلا. بنحط مي ورا شوي حق اللي بيه. زين نزيد الراحة ماله شوي، comfort. هذا شيء جديد بعد. بس نحن نبغى شو؟ Dilophosaurus؟ لا، ايوه نبغى هذا. هذا نبغى نحن الحين نستكشفه. الأولوية مالنا هذا دينا توتس شيء. نبغى هايل. بحط شوي لاحم مع بعض بس من نفس الفصيل. المشكلة ما أعرف، يبغالي أبدأ شوي شوي أحفظهم منو من أي فصيل، منو من أي مكان في الدنيا. زين خلينا نحط فندق. Guest hotel. حط فندق هني. على أساس كنت بحط شو اسمه، بس ما في مكان. أحلى فندق هذا الدنيا بيكون. شوفوا وين مكانه، مرة على المدخل. شوف الديناصورات هاي على الديناصورات هاي. أظن يفرق في الأرباح بعد إذا ما كنت غلطان. حتى ذاك فندق الموت تذكرون اللي سويناه في البث هذاك، أول بث كان مشروع الصراحة، مشروع ناجح. بس هذا وين صار النكبة؟ فنان. بس يبغالي أزيد مساحة الأرض مالهم. وين ال ranger مالي؟ خليه يرد يعبي أكل. خليه يعبي أكل حق الكل، خليه كده شوي. شوفوا هذا وصل 60%. وعندنا expedition for small or medium herbivore fossil اللي هو الحين هناك المفروض يجيب لنا herbivore. وعندنا ال island rating، شو ما حاطين الحين حقهم؟ خطر. ابى احط هنا، كان اصلا هني خطر انا بايعنا، فكيف ما يستوي احط خطر؟ Large substation، هذا كلام كبير. ابي اريح من الصدع وايد. ها 2.5 star، 2.5 star. خلصنا وايد صارت. Dinosaurus، Anchisaurus، Chunkosaurus، Bungasaurus، Funkasaurus، Dandasaurus. من مريض؟ روح عالج. سير عالج هاي يوم تخلص. نصير نجيب هيا، خلينا نسوي سبام نوع واحد لين يطلعون. بيصير لهذا وحطيته. شوفوا الريليس هذا اتش، عندنا شيء اتش اصلا. هذا غير عن هذا، هاي العيال عم بس. جراوند هاربيفور فاميلي. ايوه اذا هم نفس الفاميلي امورهم طيبه. مثل هاي نفس الفاميلي، شوفوهم يعيشون مع بعض. هاي مش نفس الفاميلي، مثلا هذا فاميلي ماله غير عن هذا. الرابتر منو فاميلي ماله؟ درمون مدري منو. هذا الفاميلي ماله نفس هذا، وهذا الفاميلي ماله نفس درمون، نفس منو؟ نفس هذا. يعني هذا يقدر يعيش مع الرابتر. اوكي هذا جالس يعالجه ولا ما يعالجه؟ هيعالجه. اوكي انزين، الحين على الفاميليز بنلعب، نبي نحط نفس الفاميليز نفس المكان على اساس. عجيب عجيب. لا، تركيزنا على الحلقة اصلا مرافق عامة، خدمات، محلات، كل هذا التركيز بس. Profit per minute 300,000. كم أنا؟ 240,000. زين شوفوا هني بارك اوكي يس. زين The value of these animals is so much more than just financial. لا حبيبي فاينانشال الموضوع، لو ما يطلعوا لي فلوس ما كنت تعبت عليهم. وين نحط هذا؟ ايوه مكان طيب شكله. لا ليش؟ هني عند الفندق الناس تركب عند الفندق. شوفوا الحين بس يختار واحد وبعدين شو بسوي اختيارات. شو خليه يمر من ورا الهليكوبتر، يشوفون الهليكوبتر. يشوفون الهليكوبتر وهو شو يقلع. بس لا ما بريد زيادة. يخطفون دايركت من فوق منو الوحوش هايل. طبعا السكة دايما قابلة للتعديل يعني. وارجعهم لين حاليا هذا وسط هايل لين قدام الدكاكين، يشوفون الجزيرة كامل يعني. خلي ياخذونهم لفة ويردون. ها صبر، هذا خلينا ندقه بيعه، بعدين نقدر نمده كيف ما نبغى، لان هذا الحين شي تحسونه غلط لانه ماخذين يوتيرن غصب، بس من يستوي اموره طيبه. ليش مرضى هاي كلهم؟ يا جماعة مش وقت مرض جماعي يعني، ترى ابدا مش وقته. انزين كنا هني جيناتكس 360,000. اوكي هذا اعتبره خلص. هذا نوع انواع جديدة، لازم كل شوي نبحث بانواع جديدة. لحظة، فاير رينجر ثيم، وين التعبان الجديد؟ ما حد جاي لنا. هذا شو فيه؟ شو المرض اللي فيه؟ افيان انفلونزا. زين علاجات كلها انا مسوي لها ريسيرش. See you acquire the علاجات genome كلها and close reset out this تقولها. contract. It'll be worth it. You'll see. Request a new contract. نبغى اخلص هاي. Get stone defense station cover 60% in island. Contract is available. كم عندي انا؟ Zero. اوف، ما عندي storm defense يا جماعة. ما يبغى له شيء. 60%. تصميم الجزيرة يساعد. خلنا نشوف كم بيعطينا coverage هذا. مرة بهلك ال science هذا، ال science research بهلكه. تعال انت وتعال انت. ايوه والله وين اختار يا جماعة؟ اختار وين قاعد يمشي؟ هذا هو. شوف شوف. I have to hand it to you. فنان. Weather contract. I won't forget how you helped. فنان. Doesn't mean I'm promising anything. انزين، اظني بس هاي الحلقة. تبون اكثر عن الحلقة؟ في حد مريض؟ لا، كلهم عالجوهم. Okay, nice. عشان نعالجهم direct، اهم شي نعالجهم direct. مرة من يمرض علاجه يدقه، ما في شي اسمه يتأخر عليه، تأخر عليها لازم نساها. بس الحين عندنا يدار heavy steel. اذا احط لي 3 raptor، raptor وين بيكون؟ Raptor يبالي يكون هذا، يبالي اوسعه شوي حقهم. ال fence اسويه بالطول واحط لهم هني البرج. شوفوا البرج هذا جديد. بولينج، اوه ما حطيت مال بولينج. لحظة لحظة، دام we are at it, let's do it. Bowling هني رقم 1، رقم 1. لازم نحط لهم كل شيء، كل شيء نحط لهم. وهني بعد بنحطيه حق ال bowling. Train بعد. ابغى اجيس الكهرباء، بس ابغى اجيس الكهرباء. شو عدل الشارع زين، ما بمد الكهرباء. Okay تعال خلنا نشوف ال fossil. لحظة، fossil، تعال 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 بيع. شيل هي. زين هذا bowling level 1 6 pin 9. Nice nice. Okay شو هذا؟ خلينا نشوف ال mission اللي بعده. Prevent any power outage in western minutes. Okay. وين power station مالنا؟ لحظة هني كانوا صح؟ Power outage protection. Power outage protection. أهم شيء power outage protection. Power عنا على ال limit، مرة على ال limit. خلينا نعطيه الدفة بواحد. Medium substation. هني زين، ونعطيه بوابة على الطاير. هاي بوابة على الطاير أساس ما يسوي outage عندنا. يلا خلص فكنا. ترى ال building animation كنت اتمنى يكون فيه اكثر. هذا والله زين بالنسبه لشو اسمه، زين مش غلط، حلو، بس كان ممكن شوي يكون اكثر متعوب عليه لان المباني الصغيره ما فيها هاي، في هذا بس يدور على المبنى. الحين هذا فنان بس ها بعد، بس حلو انه في materials رايح راد. ها شوفوا ينقص يزيد ينقص يزيد ينقص يزيد، بس هو نفسه two animation مسوين، بس ومسوين طاف بس مسوين طاف، بس اللعبة حق ديناصورات مش حق اظني حق هذا. بس ابا raptors. Raptors، raptors خليها الحلقة الجاية عادي. شوف fossils عندنا لين هذا يجهز. خلينا ندور شيء جديد. لحظة، velociraptor وين؟ هذا velociraptor موجود. كم باقي على ال mission؟ طفنا نحن خلاص. خلينا نحول على العقبة، انا تحمست شكلي بزيادة. شوف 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 شوف. ايوه، outage protection 3.0 بحطي له improved output 3.0، reduced upkeep 2.0. وابى اسوي research يا جماعة الخير. شوف شو عندي اقدر اسوي له research. هذا كله بخلص. Delivery increase 30%. okay زين، الحين نسوي هاي ال robust 3.0، تزويدات زيادة حق الديناصورات نفسها. انزين، هاي كانت حلقتنا اليوم، سوينا الفندق الخطار، وشكله بنسوي ال raptor الحلقة الجاية. فمشكورين على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.